ملي بدا رونالدو المسيرة الكروية ديالو كانت عنده موهبة، ولكن الموهبة بوحدها ما كافياش. رونالدو مجموع فيه الارادة والعمل الجاد والثقة في النفس وقوه الشخصيه، ولكن هذا الشيء ما وصلش ليه غير هكاك. اجي تعرف القصة ديال رونالدو من الصفر الى افضل لاعب في العالم. في جزر ماديرا زاد كريستيانو رونالدو لقى راسو وسط عائلة مكونة من اب وام. بدا كيلعب كره في سن صغير وكانت عزيزه عليه، ودخل واحد الاكاديمية ديال ناسيونال بالرغم من قلة الاهتمام الاب اللي كان كيسكر بزاف. وهنا رونالدو كان عنده نقص في التغذية والمدرب ديالو شاف هادشي، ولكن واخا هادشي كامل الموهبة ديالو كانت حاضره. كان واحد المدرب تما اللي كان كيعطي رونالدو القرارات وداك الشيء، كان كيعرف الكشاف المواهب ديال لشبونه اللي هو فيريرا. مشى رونالدو لشبونه، وفي صيف 1997 ولا رونالدو جزء من اللاعبين لشبونه في الفئة ديال الصغار. واجه بزاف ديال المشاكل في اللهجة، حيت اللهجة ديال لشبونه ماشي هي اللي كيدوي بها رونالدو. وهنا رونالدو ولا عنده مشكل في القلب، نبضات ديال القلب ديالو متسارعين، ودار عملية ورجع لمدة الغياب دامت شهرين. في 2001 رونالدو سينا اول عقد احترافي.